اليوم راح نتكلم عن فيلم الجوكر اللي مكسر الدنيا، أعلى مبيعات في وقت قياسي والكل يتكلم عنه على انستغرام، فيسبوك، تويتر، أي مكان أروح أسمع الجوكر. لهالدرجة هالفيلم خرافي وأسطوري ويستحق كل هالضجة، ولا الناس تبالغ والفيلم أساسا مسروق من أفلام قديمة؟ تابع الفيديو وانت تعرف. أضمن لكم أن هذا الفيديو استثنائي، ما راح يكون مراجعة تحليلية ولا سرد لأحداث القصة. ولحظة، لا تستغربون من عنوان الصورة أن كاتب الفيلم مسروق، لا تقولون هذا إنسان مخرف وما يفهم شيء وعلى طول ديسلايك. لحظة شوي، شوفوا الفيديو للنهاية وصدقوني أنا متأكد أن في أشياء ما كنتم ملاحظينها أو أشياء ما تعرفونها عن الفيلم. عشان ما أطول المقدمة، راح نتكلم في البداية عن أسرار عبقرية هذا الفيلم اللي تميزه عن غيره، والجزء الثاني راح نقارن بين أداء الممثل واكين فينيكس اللي مثل دور الجوكر في هذا الفيلم وبين أداء هيث ليدجر اللي مثل دور الجوكر في فيلم ذا دارك نايت. وآخر شيء في الفيديو، بعد ما نستمتع بأسرار عبقريته، راح نعرض الأشياء المسروقة في فيلم الجوكر من أفلام قديمة. واحد من أقوى الأشياء اللي كانت تميز هذا الفيلم هو جمال الألوان، الكلر جريدنج، ألوان الإضاءات، المدينة، ألوان كل شيء كانت مدروسة لأبعد حد. هذا كله راح أخليه على جانب وما راح أتكلم عنه، وبناقش شيء واحد بس، وهو ألوان بدلة البطل أو ألوان بدلة الجوكر. منو منكم لاحظ أن ألوان البدلة بالضبط مثل ألوان إشارات المرور، ولكن بالعكس؟ المخرج حب يربط كل لون بفترة معينة من شخصية البطل آرثر. أول فترة اللي هي اللون الأخضر، هذه الفترة كانت تتميز بالسلام، ما عنده عنف، ما يرد على الإساءات، ما يسوي أي جريمة ضد البشرية. وبنلاحظ في بداية الفيلم في عدة مشاهد كان الجوكر يلبس بس أخضر، سويتر أخضر على قميص أبيض، وهذا يعكس السلام التام، ما كان في أصفر في ملابسه ولا أحمر ولا أي شيء. أما اللون الأصفر فيعبر عن المرحلة الانتقالية بين فترة الخير وفترة الشر. وأحلى شيء كان إن مشهد الانتقال بعد ما الجوكر قتل أول 3 أشخاص بعد أول جريمة ارتكبها، لما دخل الحمام وكان يشوف نفسه بالمنظرة وقام يرقص بشكل هستيري. الجوكر كان بس لابس الفيست الداخلي للبدلة ولونه أصفر، وهذا يعكس للمشاهد إن أنت الحين تشوف الفترة أو المرحلة الانتقالية اللي بين الشر وبين الخير. ومن بعد هذا المشهد وبعد ما بدأ يرتكب جرائم أكثر، صرنا نشوف ساعات الجوكر بملابس حمراء كامل، من جاكيت، من فيست داخلي، من بنطلون، بدلة كاملة حمراء، وهذا يدل على العنف والدم والشر اللي وصلت له شخصية الجوكر. مع مرور الأحداث وارتكاب عدة جرائم، رجع الجوكر يلبس البدلة الأساسية اللي تتكون من اللون الأخضر والأصفر والأحمر، وهذا يعكس الصراع الدائم اللي يواجهه الجوكر. دائما هو بصراع بين الخير والشر، وهو ما يعرف أنه قاعد يقتل لسوء داخلي ولا لأنه عانى من اكتئاب واضطهاد من البشرية. شخصية الجوكر موجودة من سنة 1940 إلى يومنا هذا، وطول هذه المدة كان الجوكر دائما يلبس بدلة بنفسجية تتناسب مع لون شعره الأخضر. الشيء الثاني اللي أبغى أوضحه بعد قبل ما أشرح، إن هذه الألوان عادة في السينما ما يختارونها عبث. ليش البنفسجي مع الأخضر بالذات؟ في السينما كل شيء مدروس بناء على علم الألوان، وهذا علم كامل، وأهم شيء فيه هو دائرة الألوان أو بالإنجليزي color wheel. هذه القاعدة ألفها العالم الفيزيائي إسحاق نيوتن، ورتب فيه الألوان بشكل دائري بناء على الطول الموجي اللي ينعكس من كل لون. وقال إن هذه الدائرة لو أخذت منها أي لونين معاكسين راح يكونون متناسبين ومتناغمين مع بعضهم البعض. بنلاحظ أن الأخضر يعاكس اللون البنفسجي، لهذا السبب هم مناسبين 100%، وحطوهم في شخصية الجوكر. ولكن المخرج هذا لاحظ كذلك أن اللون الأحمر معاكس تماما للون الأخضر بدرجات مختلفة، فقال ليش أنا ما أغير وأخذ هاللونين بالذات وأحطهم بشخصية الجوكر، فابتكر ألوان إشارات المرور. ثاني أحلى شيء عجبني في الفيلم إنه قدر ينجح 100% بدون ما يحوي شخصية باتمان. لو نسأل نفسنا ليش أفلام السوبر هيروز ناجحة على مر السنين؟ ليش دايما الناس تحب تشوف باتمان ضد الجوكر؟ ليش تحب تشوف سبايدر مان أو سوبرمان ضد الشر؟
لأن هذه الأفلام دائما تعرض لنا مفهوم الشر ضد مفهوم الخير، وهذا نزاع عالمي على مر السنين موجود في داخل كل إنسان فينا. فيلم الجوكر في اعتقادي نجح جدا بأنه يسوي فيلم كامل عن مفهوم الشر، ومع هذا يتقبله المشاهد. يمكن التوازن اللي سواه بين الشر والخير كان في شخصية واحدة، هي شخصية الجوكر، ولكن الخير كان موجود في الجوكر نفسه ولكن قبل ما يكون جوكر. والنقطة الثانية والأقوى هني أن المخرج خلانا نتعلق ونحب الشر أكثر ما حبينا الخير. كنا نقول أتمنى يقوم ويقتلهم، أتمنى ينتصر عليهم، أتمنى عنصر الشر يطلع ويتحول لجوكر، ويتحول هذا الآرثر الضعيف اللي قاعد ينضرب إلى جوكر شرير ويقتلهم كلهم وينتقم. ليش كلنا حسينا بهاي الرغبة بالانتقام؟ في مقولة رهيبة أحبها تشرح هذا الموقف للشاعر والروائي تشارلز بوكوسكي، يقول أن داخل كل إنسان عادي يوجد كمية من الحقد وكمية من الشر تكفي بأنها توزع على جيش كامل أيا كان هذا الجيش في أي يوم كان، ولكن هذا الشر يحتاج لموقف معين ويحتاج لزمن معين بأنه يظهر. أو المخرج نجح بأنه يخلي المشاهد يتصل مع الشر اللي موجود داخله، الشر اللي موجود داخل كل إنسان. من أحلى الأشياء في الفيلم كانت طريقة عرضه للسوداوية والكآبة. جمال الحوارات كان متقن. مثلا حوار لما الطبيبة النفسية سألت الجوكر هل تحس أو هل لديك أي أفكار سلبية؟ رد عليها باختصار كل اللي عندي هو أفكار سلبية، يعني ما عندي ولا فكرة إيجابية. رد بسيط رهيب مختصر ويدل على الكآبة اللي هو فيها. في مقطع ثاني بعد لما كان يكلم الطبيبة النفسية وقال أنا كنت أحس أن حياتي عبارة عن مأساة، ولكن بعد اليوم اكتشفت أن حياتي عبارة عن كوميديا. أكيد هو مو قصده كوميديا بأن حياته مضحكة ولكن يعبر عن الكوميديا السوداء، أنه من شدة المأساة فهو يحس عمره قاعد يضحك من شدة المعاناة اللي هو فيها. والأحلى من هذا كله أنه تعرفون هالجملة متى قالها بعد المشهد اللي قتل فيه أمه. يعني بعد ما قتل أمه في المستشفى أول زيارة له كانت للطبيب النفسي، قال لها أنا أشعر أن حياتي الآن أصبحت كوميديا. توقيت المقولة في الفيلم بروحه يحتاج أوسكار. العبقري في هالموضوع أكثر أنه بعد ما قال هالمقولة صارت كل أفعاله تعكس هذا الشيء. بنلاحظ أنه قبل ما يقول هالمقولة في الفيلم كان دائما كئيب وحزين وما يقدر يعبر عن السعادة. في مشهد طلع من المسرح كان في لافتة معلقة مكتوب عليها Don't forget to smile، قام شطب كلمة forget وخلاها don't smile، يعني بالعربي كان مكتوب لا تنسى أن تبتسم، شطب كلمة تنسى وخلاها لا تبتسم. كان ضد الابتسام من أساسه، ولكن بعد ما قال هالمقولة، بعد ما بدأ يحس أن حياته عبارة عن كوميديا ومش مأساة، صار شعاره الجديد في الحياة put a happy face، ضع وجها سعيدا. والمخرج هني قاعد يعزز فكرة حبنا للشر، يبين لنا أن الجوكر بعد ما صار شرير، بعد ما بدأ يقتل الناس، صار يقدر أو يحس أن حياته سعيدة. كان في تفاصيل صغيرة سينمائية وفنية بحتة. أعطيكم مثال على هالمشاهد. مثلا الجوكر لما راح وقتل أمه بينوا لنا أن لما طلع كانت الدنيا مطر وبالليل وبرد والدنيا حالتها حالة. الجوكر رجع البيت، فسخ القميص أو التيشيرت، فتح الثلاجة، طلع منها الأغراض ودخل قاعد في الثلاجة وسكر عليه الباب. يبين لك إنه كيف رغم برودة الجو، رغم المطر، رغم كل شيء، الجوكر حاس بحرقة من داخله، حاس بأن الدنيا حر ومو قادر يتحمل اللي صار، وما حصل إلا الثلاجة يتبرد فيها لهالدرجة، موصلة درجة حرارته. هالمشهد مستحيل يصير في الواقع، لو الشخص سوى هالشيء مستحيل راح يقعد في الثلاجة. ولكن هالمشهد مثل اللغة العربية لما تسوي تشبيه أو استعارة مكانية أو أشياء شيء رهيبة، وصف تشبه شيء بشيء. هذا التشبيه الحلو السينمائي، لما تشبه أو توصف كلام ما تقدر تشرح أو تعبر عنه بلقطة فنية جميلة. مشهد ثاني رهيب من هالناحية هي بعد أول جريمة سواها الجوكر لما قتل 3 أشخاص في القطار. أول شيء سواه راح دخل حمام عمومي، حمام في محطة القطار، شاف نفسه في المنظرة قاعد يرقص بشكل هستيري وفتح إيده. مستحيل شو المشهد عبقري. هذا الشيء مستحيل يصير في الواقع. هذا المشهد وضع لأجل الفن فقط. مستحيل. لو قلت لي الشخص مريض نفسيا، مريض عقلي، يتعالج
مستحيل. ممكن يرجع بعد ما يقتل أشخاص يقعد في غرفة يضحك بروحه بشكل هستيري، ولكن إنه يرجع ويدخل مكان حمام عمومي ويقعد يرقص بشكل هادي وهستيري، مشهد عبقري. في مقابلة حلوة للفنان نفسه الممثل، قال إن هذا المشهد بالذات كان يعبر عن الحالة الانتقالية اللي راح يعيشها الجوكر بعد ما انتقل من إنسان خير بسيط غير عنيف، وبينتقل لإنسان شرير صاحب جرائم ويقتل الناس. كنا نبغى نعبر عنه بطريقة فنية. قلنا أنا والمخرج، هو والمخرج، حاولوا يطلعون فكرة أن يعبرون على هذه المرحلة الانتقالية بمشهد ما في كلام، فابتكروا لحظة الرقصة هاي وطلعوا لنا هذا المشهد الفني، التحفة الفنية الجميلة. من أقوى الأشياء اللي أتقنها وسواها هو ضحكة الجوكر. ابتكر ضحكة متقنة 100%. أنا في البداية كنت أحس شو هالضحكة يبالغ فيها، معقولة في ناس يضحكون بهالشكل؟ يعني صح بينون لنا أنه هو مريض ويعاني من مرض ويضحك بشكل هستيري، لكن مو لهالحد. يعني في مشهد كان يضحك على المسرح وما يقدر يوقف الضحكة ويحاول يسكر، يعني يحاول يوقف ضحكة ومو قادر. قلت معقولة في ناس لهالحد؟ بعد فترة من مشاهدة الفيلم قعدت أبحث عن النت، شفت فيديو حقيقي فعلي لشخص يعاني من هذا المرض اللي يعاني منه شخصية الجوكر. ما راح أتكلم، شوفوا المقطع بنفسكم. مقطع مستحيل، يعني الله يكون بعون هالناس. وهذا الفيديو للشخص المريض سووا معاه مقابلة في مجلة، وقال أنا أعاني في حياتي لدرجة أن ساعات أروح مطاعم يطردوني منها لأن الناس اللي حولي مش مرتاحين، لأني أضحك بشكل مفاجئ، أضحك بشكل هستيري، على الرغم أني أقول لهم أني أنا مريض خلوني أقعد. قال المعاملة جدا سيئة. جوابي باختصار على هذا السؤال أن الممثلين اثنينهم عطونا أدوار أسطورية ما نقدر نقارنها ببعض. أول شيء هذا الفيلم كان من بطولة الجوكر، بطولة مطلقة طول الفيلم من بدايته لنهايته نشوف الجوكر على الشاشة. ولكن فيلم باتمان ذا دارك نايت سنة 2008 كان من بطولة باتمان، والجوكر كان شخصية ثانوية طلعت على الشاشة لمدة نص ساعة أو 35 دقيقة. وعلى الرغم من هذا الممثل القديم هيث ليدجر حصل على الأوسكار لأداء الرهيب والأسطوري لشخصية الجوكر في هذاك الفيلم، وحصل على الأوسكار وكان أول ممثل يحصل على الأوسكار بعد وفاته. للأسف أدى وعطانا دور رهيب للجوكر، وحتى ما لحق يشوف الفيلم ولا يستانس فيه. مثلاه وبعد كم شهر توفى بسبب جرعة زايدة من دواء منوم. دور أسطوري ما راح يتكرر نهائيا. وشفت له أفلام وثائقية، ومن أحلى الأشياء اللي أبهرتني قال أن أنا عشان أمثل شخصية الجوكر اضطريت أني أحجز فندق بعيد عن المدينة لمدة شهر كامل. انعزلت عن المدينة تماما، انعزلت عن الاتصال بالناس، ما كنت أكلم حد، عايش بروحي في غرفة صغيرة لمدة شهر، ما أطلع إلا عشان أوفر لي غدا أو أكل أو شيء أكله. وطول اليوم أو طول أيامي في هذا الشهر كنت بس أسمع أصوات ضحكات ناس ميانين يبحث عن ناس مرضى، ناس مجرمين، يشوف رسمات قديمة، ناس عبروا عن الظلم، ناس عبروا عن الموت، ناس عبروا عن الجنون في رسمات أو بلوحات فنية أو في أفلام. تم تعمق بشخصية الجوكر لحد بعيد جدا، لحد ما ابتكر لنفسه شخصية خاصة في الجوكر، وفعلا استحق الأوسكار اللي خذاه على الرغم انه ما كان موجود في الحفل. وكل الممثلين كانوا حزينين انه مسكين توفى وما حصل حتى اليوم او ما وصل لليوم اللي يفرح فيه ويستلم الجائزة بنفسه. حضروا اهل الحفل امه وابوه واخته الكبيرة واستلموا عنه الجائزة، ولما صوروا على الممثلين زملائه كنا نشوف كلهم او اغلبهم متأثرين وشوي ويصيحون. كان موقف مؤثر وترك بصمة في عالم السينما. وأنا أشوف الموضوع من منظور آخر، أن هيث ليدجر، واكين فينيكس، جاك نيكلسون وكل الشخصيات والممثلين اللي لعبوا هذه الشخصية كلهم يخدمون السينما ويخدمون شخصية الجوكر بتقديمها للمشاهد بشكل أفضل وأجمل. في فيلمين بالضبط المخرج مستوحي منهم الأفكار، فيلم تاكسي درايفر وفيلم ذا كينج اوف كوميدي. حسيت ان المخرج مزج هذا الفيلم مع هذا وعطانا فيلم الجوكر. الحلو في الموضوع شفت ان المخرج فعلا صرح بهالشيء، قال ان انا استوحيت من فيلم تاكسي درايفر واستوحيت من فيلم ذا كينج اوف كوميدي. وهالفيلمين اساسا اثنينهم من اخراج المخرج العالمي مارتن سكورسيزي،
والفيلمين كذلك من تمثيل أو من بطولة الممثل روبرت دينيرو. طبعا أهم وجه تشابه بين الفيلمين وبين الجوكر إن كل هالثلاث أفلام البطل فيهم كان يلبس بدلة حمراء. حاب أوضح لكم فكرة الفيلمين هذيلا باختصار. فيلم تاكسي درايفر باختصار يتناول قصة شخصية انعزالية في مجتمع فاسد ظالم، وفجأة ثار على المجتمع وحاول يقتل أو قتل شخصية لها نفوذ سياسي ولها سلطة في المجتمع، ومن ثم بدأ يرتكب جريمة ثانية وثالثة. الفيلم الثاني باختصار ذا كينج اوف كوميدي، قصته تتناول شخص يحس انه كوميدي، يحس انه عنده الموهبة ولكن ما حصل الفرصة، كان معجب بشخصية معينة مشهورة ويتخيل نفسه انه استضافوه في هالبرنامج، مثل تماما قصة الجوكر وكيف كان يحلم وفجأة ثار على الموضوع وخطف صاحب البرامج المشهور بس عشان يهدده ويخليه يطلع ضيف عنده في البرنامج. فنوعا ما كانت شبيهة بفكرة ان الجوكر يروح للبرنامج ويقتل المقدم. احد اهم الاشياء المشهد لما الجوكر دخل الاسانسير او اللفت او المصعد وشاف جارته واشرت له بايدها حركة المسدس هذه الحركة مقتبسة تماما من فيلم تاكسي درايفر. في مشهد جدا مقتبس من فيلم تاكسي درايفر لما صوروا لنا الجوكر فسخ القميص ويبين كيف ضعيف وعظمه مبين وهزيل جدا. نفس المشهد بالضبط موجود في تاكسي درايفر. الممثل رجع البيت فسخ التيشيرت بين انه ضعيف وعظمه مبين وهزيل، وبالضبط كان ماسك مسدس وكان يتابع التلفزيون يشوف برامج مختلفة. وصلنا لختام الفيديو اليوم، اتمنى ان المعلومات عجبتكم. اكتبوا لي في التعليقات تحت شو احلى معلومة ما كنتوا تعرفونها او انصدمتوا لما سمعتوها عن الفيلم، وكذلك اكتبوا لي في التعليقات شو تحبون اكثر، هل هو اداء واكين فينيكس للجوكر ولا اداء هيث ليدجر القديم لشخصية الجوكر. شاركوا مع اصدقائكم ولا تبخلون علي بزر اللايك والاشتراك لو مو مشتركين وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم الجديد أول بأول. ولا تنسون دائما تشاركوني بأي شيء على الهاشتاج ناصر تون، وتحصلوني على السوشيال ميديا كذلك باسم ناصر تون في كل مكان. تحياتي لكم، مع السلامة. One small thing. Yeah. When you bring me out, can you introduce me as Joker?